يقولون أن المدينة التي لا تطل على بحر ليس بها حياة. أهلا بكم في سر جديد من أسرار البحر. يمتد البحر الأحمر على مسافة حوالي 44 ألف كيلو متر مربع، وهو موجود في 6 دول عربية، لكن تبقى البيئة البحرية في البحر الأحمر في دولة مصر العربية هي الأجمل على الإطلاق. النهاردة هنتناقش وهنشوف عناصر البيئة البحرية في البحر الأحمر من خلال لقائنا مع الدكتورة أماني مذكور، مدرس التلوث البحري في معهد علوم البحار بالغردقة. برحب بحضرتك يا دكتورة. حضرتك دكتورة أماني، يمكن دايما بيقال على البحر الأحمر إن هو من أجمل البحار على مستوى العالم، والبيئة بتاعته فيها تميز وتنوع غريب جدا، بيدي جمال ورقي في البيئة البحرية بشكل عام، ويمكن البحر الأحمر مميز بهذا الموضوع. نتكلم في البداية على مميزات البحر الأحمر وإيه اللي اداله هذا الطابع الفريد والجمال المميز. البحر الأحمر فعلا من أجمل البحار، وبيتميز بالتنوع في البيئات بتاعته. البحر الأحمر كمان له خصائص فريدة. احنا عندنا لو مثلا اتكلمنا عن درجة الحرارة للبحر الأحمر بتتراوح ما بين 22 درجة و32 درجة ونص. لو اتكلمنا عن الرياح اللي بتبقى موجودة، بتسود رياح شمالية غربية على معظم أنحاء البحر الأحمر، بيتميز بكمية أمطار قليلة نسبيا. كمان البحر الأحمر يعتبر من أكتر الأماكن على مستوى العالم في الملوحة، وده بسبب إن هو بيتصل بفتحة باب المندب بس مع المحيط الهندي، وبيتصل بالبحر المتوسط عن طريق قناة السويس. لذلك فما بيحصلش تغيير أو ما بيحصلش تبادل للمية، فده بيخليه محتفظ بملوحة عالية.
كمان عندنا البيئات بتاعة البحر الأحمر متنوعة، فبنجد مثلا عندنا إن في بيئة المانجروف، أو اللي بتتواجد فيها أشجار المانجروف، والأشجار المانجروف دي بتبقى موجودة في المنطقة الشاطئية في نطاق المد والجزر، ودي بتتواجد لما بتبقى الملوحة عالية ودرجة الحرارة بتبقى عالية. وأهمية المانجروف أهمية كبيرة جدا، لأنها أولا يعني مكان تغذية لبعض الحيوانات البرية مثلا زي الجمال. كمان هي بتساهم في المحافظة على الشاطئ من حركات النهر والمد والحاجات دي، هي بتحافظ على الشاطئ من التآكل. تهوية كمان بتمد الكائنات البحرية اللي موجودة بالأكسجين، لأنها بتقوم بعملية البناء الضوئي طبعا، وبتخلصنا كمان من كمية ثاني أكسيد الكربون أو التلوث اللي موجود بأنها تمتصه وبتستخدمه في عملية البناء الضوئي. كمان هي تعتبر مأوى لكتير جدا من الكائنات. كمان الأسماك بتتواجد في البيئات بتاعة المانجروف دي. لو هنتكلم عن أول بيئة، في كمان بيئات تانية زي مثلا بيئة السيويدز، أو اللي هي تعتبر الحشائش البحرية دي، يعني من النباتات اللي هي بنسميها النباتات الراقية. فدي بتمثل حاجة مهمة جدا للحياة في البحر الأحمر، لأنها برضو زي ما قلنا هي بتقوم بعملية البناء الضوئي، وبتمد الكائنات البحرية اللي موجودة بغاز الأكسجين اللازم لها لعملية التنفس. كمان عندنا هي بتثبت القاع، لها دور بسبب جذورها اللي موجودة انها تقدر تثبت القاع. هي كمان مصدر تغذية للكائنات اللي بتستخدمها، يعني اللي تغذي عليها النباتات اللي هي مش لحمية، النباتات اللي هي الكائنات اللي بتستخدم النبات كغذاء ليها. كمان بيتواجد فيها بعض انواع الاسماك، فدي كمان بيئة عندنا. ممكن نقول الاراضي الرطبة. الاراضي الرطبة ديت برضو من البيئات المميزة جدا في بيئات البحر الأحمر. عندنا كمان من البيئات برضو بيئة الشعاب المرجانية، ودي تعتبر أهم بيئة من بيئات البحر الأحمر. تميز كمان البحر الأحمر هو وجود الشعاب المرجانية بكميات كبيرة وعلى يعني مسافات طويلة من الساحل، يعني أتاح الوضع أن هو يكون في تنوع بيولوجي كتير، وكمان يتم استغلاله بشريا في أنشطة متعددة. الشعاب المرجانية من أهم الحاجات اللي بتميز البحر الأحمر، وتنوعها ملموس جدا في البحر الأحمر. هي يعني التركز بتاعها الأساسي أكتر، يعني هي موجودة هنا بس التركز بتاعها هنلاقيه أكتر في منطقة الجنوب، في منطقة جنوب البحر الأحمر. الشعاب المرجانية مش بس أهميتها في إنها يعني تعتبر مكان آمن للأسماك، يعني بتستخدم في حاجات كتير، واحنا كبشر او احنا البني ادم نفسه بيستخدمها للسياحه. وديت سبب في او مش سبب، يعني مصدر للدخل القومي اللي موجود في مصر. النشاط هنا في الغردقه وفي دول او يعني في المدن اللي بتطل على البحر الاحمر المصريه زي الغردقه او سفاجه او كمان شرم الشيخ، بالتالي المدن دي قائمه كلها على السياحه القائمه على الشعاب المرجانيه، تنوع الشعاب المرجانيه اللي موجود. يعني هي دي اكتر حاجه تعتبر بالنسبه للناس اللي هي بتهوى سياحة الغوص والحاجات ديت، ان هم بينزلوا علشان خاطر الشعاب المرجانية وتنوع الشعاب المرجانية اللي موجود. يمكن كمان من أهم الحاجات اللي بتأثر في بيئة البحر الأحمر إن هو من البحار الدافئة، والدفء ده بتاعه أتاح الفرصة إن يكون الكائنات البحرية اللي موجودة فيه ليها طابع معين وبتعيش كلها في سلسلة تكافلية معينة. يمكن ده اللي إدى التنوع البيولوجي، وإن هو من أكتر البحار اللي فيها أسماك بعدد كبير وكمان كائنات بحرية بعدد كبير كلهم عايشين في بيئة تكافلية. نشرح برضو نقطة تأثير درجة الحرارة اللي هي بتتراوح ما بين 22 ل 32 درجة، تأثيره ايه ده على البيئة البحرية اللي موجودة في البحر الأحمر؟ هي درجة الحرارة هي عامل مؤثر جدا في أي جسم مائي، لأن درجة الحرارة مرتبطة ارتباط وثيق بنسبة الأكسجين الزائب. لان وانت عارفه حضرتك الاكسجين الزائب ده يعني هو العامل الاساسي عندي لوجود الكائنات
او عدم وجود الكائنات. فالبحر الاحمر بيتميز بان درجه الحراره بتاعته ثابته، بتتراوح من 22 مثلا ل 32 درجه او 32 درجه ونص. فده بيؤدي عندي لثبات في معظم العوامل اللي جايه بعد كده. اما البحر الاحمر هو بيتميز فعلا بوجود تنوع في الكائنات، لكن هي حته الاسماك ديت المفروض يعني ان الفكره اللي متاخده ان البحر الاحمر هو بحر غني بالاسماك، لكن للاسف احنا عندنا البحر الاحمر يعتبر فقير نسبيا في غني بالانواع لكن ليس بالكميات. هي قليله. هو غني في انواع كتير بس مش كميات طبعا اللي هي مطلوبه للاستثمار التجاري او كده، بس هو في بيئه بحريه متنوعه جدا. هي المشكله في الكميات زي ما حضرتك بتقولي، ان احنا ما عندناش كميه كبيره من الانواع، لكن التنوع هو التنوع موجود مش بس في الاسماك، في كل الكائنات البحريه اللي موجوده في البحر الاحمر. بحر عالي الملوحة شوية نسبيا عن باقي المسطحات المائية اللي موجودة حواليه في المنطقة. بتهيألي ده برضو أثر كتير على التنوع البيئي اللي موجود داخل بيئة البحر الأحمر. خلانا في يعني الكائنات معينة بس هي اللي تقدر تتواجد في في الملوحة العالية دي، وبيئات معينة بس هي اللي تقدر تبقى موجودة اللي هي بتتحمل درجة الحرارة. زي ما قلنا كده بيئة المانجروف دي بتحتاج حرارة، بتحتاج ان الحرارة تبقى عالية والملوحة تبقى عالية، فبيحصل لها ازدهار في الظروف ديت، فنلاقيها مزدهرة في بيئة البحر الأحمر. برضو كون البحر الأحمر متهيالي ان هو بحر شبه مغلق، يعني في فقط الفتحة اللي موجودة عند المحيط الهندي من فتحة باب المندب وقناة السويس من الأعلى. وجود البحر بالكيفية الجغرافية دي ان هو بحر شبه مغلق وبتطل عليه 6 دول فقط، ده أضاف ايه للبيئة البحرية اللي موجودة في البحر الأحمر مقارنة ببحار تانية زي البحر المتوسط أو غيره من البحار اللي ممكن تبقى مفتوحة على دول كتير أو على مسارات بحرية أكبر؟ خلاه يعني نقدر نقول إن هو بيئيا هو بحر كويس جدا بيئيا، يعني احنا ما نقدرش نرصد فيه تلوث غير من بعض الأنشطة البسيطة اللي موجودة غير البحار التانية اللي موجودة. كمان عندك هتلاقي يعني ثبات في الأنواع اللي موجودة. انت تقدري تقولي ان مع الحرارة العالية مثلا او مع الملوحة العالية او التيارات البحرية اللي انت عارفة هي منين لفين، بقيتي يعني قادرة تعرفي مع الظروف دي الكائنات اللي تقدر تتعامل وتبقى موجودة في وتتعايش في الظروف دي. وزي ما بقول لحضرتك كده يعتبر من انظف البحار او الاجسام المائيه اللي موجوده هو البحر الاحمر. برضو يعني هسألك دكتورة أماني على حاجة يمكن بديهية ناس كتيرة بتبقى بتسأل عنها، ليه سمي بالبحر الأحمر؟ ويعني
يمكن يعني ناس كتيرة بتقول ان بسبب الشعاب اللي موجودة فيه بتدي ضي احمر بسيط كده، هل ده ليه؟ أقاويل اختلفت، في ناس بتقول بسبب ال الشعاب المرجانية والألوان اللي بتنعكس والكلام ده، بس أنا اللي أنا أعرفه وده برضو مش أكيد يعني، إن هو ما كانش ده اسمه الأول، هو كان له اسم تاني. كان له اسم تاني زي ما حضرتك بتقولي، وتم تبديل التسمية، لكن السبب الرئيسي لا بصراحة مش عارفة. دكتورة أماني، برضو نتكلم على يمكن شق مهم جدا، ازاي نحافظ على البيئة البحرية اللي موجودة في البحر الأحمر، اللي هي ناس كتيرة بتعتبرها كنز بشري موجود على الكرة الأرضية، وبدليل ان معظم الرحلات السياحية لما بتحب تشوف بيئة بحرية نظيفة ومتنوعة بيكون الاختيار الأول ليها هي رحلات البحر الأحمر، أو تيجي لمدينة الغردقة أو شرم الشيخ أو غيره من المدن السياحية اللي موجودة على سواحل البحر الأحمر. هذا الكنز البشري زي ما بنقول اللي هو البحر الأحمر، ازاي نحافظ عليه بيئيا ونحتفظ به لفترات وفترات ويسلم إلى أجيال مختلفة بهذه الكيفية أو بهذه الجودة البيئية؟ علشان الإنسان يحافظ على أي حاجة أو أي ثروة عنده، لابد أولا من وضع قوانين رادعة. لازم قانون يتحط، لما هتعمل كذا في مخالفة هتتحاسب بكذا. دايما لما بيبقى في قانون احنا بنخاف وبنراعي الحاجة اللي موجودة، فلازم اولا فرض القانون، ثانيا تطبيق القانون، مش يبقى قانون محطوط وبس، لا يتطبق على المخالف. تاني حاجة بقى، التالت حاجة توعية للناس بأهمية المكان وأهمية الكائنات اللي موجودة فيه، وده مصدر ثروات للناس كلها، مش لفرد بعينه. فالحاجات دي احنا لو حطيناها، وكمان أي منشأة بتطلع على ساحل البحر أو في نطاق الشاطئ، لابد إنها تلتزم بالقوانين البيئية اللي موجودة، ويطبق القانون على أي مخالفة، ويتم إزالة أي مخالفة. لأن حضرتك عارفة يعني أنا دلوقتي لما بعمل أي نشاط وبيضر الكائن اللي موجود، بياخد وقت طويل جدا عما الكائن ده يتعافى من الحاجة أو الضرر اللي وقع عليه. البيئية دي لما بتبقى موجودة على كائن زي الشعاب ده، متهيألي ليه بيكون ليه ملايين السنين عشان يتكون بيئة الشعاب دي بيئة حساسة جدا جدا، فما ينفعش ان احنا نعرضها لأي حاجة. وبعدين الشعاب علشان تنمو مثلا ملي واحد بس بتاخد فترة طويلة علشان تنمو. يعني احنا عندنا علشان نعوض حاجة مثلا سنتيات اتكسرت بنحتاج لعشرات السنين ان احنا نعوضها تاني مكان الحاجة اللي هي تم الضرر عليها. فلازم يبقى فيه يعني محاسبة لكل خطأ بيقع، ومع التوعية للناس بأهمية الشيء الموجود أو الثروة الموجودة عندهم دي. أخذ في الاعتبار إن إحنا لما بنخسر عنصر بيئي واحد أكيد بيأثر على المكونات التانية. هي سلسلة. أنت حضرتك دلوقتي لو جيتي هي سلسلة موجودة بتعمل دورة بيئية كاملة. دلوقتي أنا لو جيت دخلت ملوث أيا كان الملوث ده مثلا أثر لي على نسبة الأكسجين اللي موجودة، قلل لي نسبة الأكسجين الموجودة، يبقى أنا النبات اللي بيعمل عملية البناء الضوئي كده مش هيعمل عملية البناء الضوئي. بالتالي اللي بيجي الكائن اللي بياخد الأكسجين منه مش لاقي الأكسجين منه، فهنمشي في دورة كاملة لحد ما الضرر يوصل للإنسان. وده كله حصل بسبب إيه؟ إن أنا دخلت ملوث واحد بس للبيئة.
نشكركم مشاهدينا ونلقاكم الأسبوع القادم في سر جديد من أسرار البحر.